لأطيب زهرة مشوية. يلا نشوف الطريقة. بطنجرة فيها مي مغلية بنحط عليها الزهرة. لما تغلى المي على الزهرة بنعير 3 دقايق، بعدها بنحطها بمصفاية لحتى تبرد شوي الزهرة. بنحضر الخلطة: طحين ورشة كركم ورشة ملح وشوية توم بودرة، بنخلطهم مع بعض. الخضرة لما نشويها بتزيد نسبة السكر فيها، بتتركز فيها، فبصير طعمها على حلاوة، فبتطلع أطيب فعليا. عكس ما الواحد بيعرف إنه القلي أطيب من الشوي، فلا، الشوي هو عن جد الأطيب. بنغط الزهرة زي ما إحنا شايفين وبنكتها وبننفضها من الباقي الطحين اللي عليها. مثل هيك. بنجهز بايركس أو صينية، بندهنها بزيت الزيتون، بعدين بنصف فيها الزهرة وبندهنها كلها بزيت الزيتون بطريقة جيدة، يعني تغطيها كلها. بنحطها بالفرن على حرارة 180 أو 200، وهاي النتيجة. ما حدا راح يصدق إنها مشوية، رهيبة. خبروني شو رأيكم فيها.